طيب هيبقى احنا كاخصائيين ارشاد صحي او انت كهيلث كوتش، المفروض ان انت التارجت بتاعك ان انت تحسن الصحه. اكتر جزء مهم جدا في الصحه واكتر جزء بيأثر على الصحه التغذيه، طبعا ده جزء كبير جدا بلس ايه الفتنس. فانت دورك ان انت تبدا تحاول تعدل الايه الخصال بتاعه الكلاينت او الافكار بتاعه الكلاينت عشان ياكل بشكل صحي ويعيش حياته بشكل افضل. تمام، فده التارجت بتاعك من الجلسات بتاعه التغذيه. طب لو انا بقى هيلث كوتش اصلا وعامل دراسات تغذيه، ساعتها يبقى انت لازم تحط له نظام غذائي ولازم تعمل له ريكومنديشن اللي هو هياخد قد ايه كارب وقد ايه فاتس قد ايه بروتينز. ازاي لو هو محتاج يبقى فاهم ازاي يحضر الاكل بتاعه، يحضره ازاي بشكل صحي. وهندي النهارده بعض المراجع اللي انت ممكن ترجع لها لو انت عايز تعرف اكتر عن ازاي كيفيه تحضير الاكل الصحي، دور كل عنصر غذائي عامل ازاي. ده الكلام ده هندرسه طبعا، هنفهمه دلوقتي مع بعض بشكل كبير.